السلام عليكم خواتي، رجعنا لكم من قناة ياسمين. شلونكم؟ اليوم حنسوي لكم المربى مال كاكي. هذا شكله. المقادير مالته: كوبين شكر لمندوزي ومي وعندنا الهيل. كل كوبين شكر نخلي واحد مي. وعندنا الكاك، ايش حنسوي له؟ حنقطعه، نقشره بالبداية ونقطعه. وهسه من اكمل ارجع لكم. هسه رجعنا لكم بعد ما قشرناه وقصقصناه. هسه حنخلي الكاكي ونخلي الشكر، وحنخلي قليل من المي لان هو اساسا شوية لين، يعني نقوله بالعراقي مستوي. نخلطه على مود يتلابس الشكر ويا الكاكي. هسه حخلي المي، حخلي نص المي، هذا مو كله. انتظره شوية يفور وبعدين اخليه شوية نمندوسي. هسه حخلي الهيل المفتوح. انا هيك دائما اخليه حبة بحبات، اللي ما يحبه عم يطلعه، بس يعطي ريحة. بعد ما تركناها 20 دقيقة، شوفوا منظرها 20 دقيقة. هسه حخلي لها لمن شوية أقل. اي ها هي، ونخليها صبغ لونها شوية فاتح، حخليها شوية صبغ اللوزينة. هيا كافي هذا، هي اعطيها بس لونها حلو يصير. شفتها لونها شوية فاتح، اني اسمعي شوية طوخ هسه دا تشوفوه يمكن. خليها شوية تفور. هي خلصت بعد ما تركناها من 15 دقيقة الى 20 دقيقة. حبايبي بعد ما خلصناها بقت على النار، شفتوها 20 دقيقة قلت لكم وأكثر كيفكم. هذا شكلها النهائي، وألف عافية، وجربوها ودعمونا بقناتنا ياسمين. شكرا لكم، ألف ألف عافية.